عليكم كاميرا، خايفة خايفة. دارون عم تعيش برعب حاليا. لا هذا حقيقي. Hi guys، كيفكم؟ شو الاخبار؟ نحن اليوم رايحين لوين؟ على ال Expo City. Expo City، ورايحين على قسم تيرا. عاملين هنيك نشاطات كثير حلوة ونحن كثير متحمسين، وخاصة انه قالوا لي في حيوانات حلوة هيك حط بس انا الحية. خايفة، انا خايفة. ترى عم تخافوا بعرف ليه، مع انه نحن friendly كثير حبيبي يعني. هلا بنشوف. طيب هلا انتم خلوكم معنا وتابعونا لنشوف كيف رح ندخل على اكسبو على قسم تيرا. متحمسة؟ متحمسة كثير، بنحبكم كثير، وما تنسوا تعملوا subscribe subscribe وال like. وال like. ايه guys، نحن هلا وصلنا على Expo City، Expo City الموجودة بدبي، وهلا نحن بجناح تيرا. تيرا طرونا وشوفوا شو ناطرنا جوا، صح ولا لا؟ صح، كثير شغلات حلوة. شكله كثير شغلات حلوة رح تكون ناطرتنا. guys ليكو هلا شوفوا الفواكه، فواكه شيء بشهي. يا جماعة ليك شوفوا. المانجا، يعني أنا غرامي المانجا مثلا عندكم والأفوكادو طبيعي على الآخر، الأناناس. شوفوا الاناناس، هذا ما بنعرف، المهم اللي بيعرف يا جماعة يكتب لنا بالكومنتات. صحيح انا نسيت، قبل ما تكفوا الفيديو لا تنسوا تعملوا اشتراك و like. Subscribe، like. كارول اللي عم تشوف الدراء يا جماعة، يعني هيك بشهوا بشهوا. عن جد. والله بشهوا. خلينا نشوف. عم تلاحظوا انا بشم الفواكه، بحب شم ريحة الفواكه. ايه مفهوم. انا كثير حدا هيك بحب الخضرة والفواكه كثير. يا شو هذا، شو هذا عمي، شو هذا؟ هذا يقطين ما بعرف شو. مثل اليقطين، برافو. هيدا الباذنجان والجزر والفاصوليا. So guys هلا شفنا عسل، وما في اطيب من العسل. خلونا نشوف. خاصة هون عسل طبيعي 100%. تفضلوا. جبلي حر. جبلي. جبلي، هذا عسل جبلي. شو حبيبي؟ Wow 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 wow. طيب عندي كمان المراعي، هذا الحر. وين هيدا؟ النوعية خلونا نشوفه. مراعي، لازم تتذوقي. دوق يا حبيبي. هذا مرعب. خلونا نشوف كمان كيف رح يعملها. Wow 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 wow، شو كثير طيبة. كثير طيب. طيبين، بس هذا هذا خطير حر خطير. مع شهدة، شهدة. مبين. في عندنا كمان اذا بيتواصلوا معنا. إيه. يتواصلوا معنا على الرقم هذا. هذا الرقم يا جماعة، موجودين هن ب Expo City بتيرا، تواصلوا معهم. تواصلوا، لهم خصم بعد 30%. ولكم خصم. Oh my God، لكم خصم، اللي عم يتابعني له خصم، بس يقول ميناس وكارول له خصم 30% على العسل الموجود عندهم. عندنا توصيل مجانا لمتابعينك بعد. يا الله. كمان روحوا، هاي كمان توصيل مجاني لكل حدا عم يتابعنا، فلا تنسوا تزوروهم وتذوقوا اطيب عسل رح تذوقوه بالامارات، وتذكروا حكينا، صح ولا لا؟ طبعا. ولا قبل ما يدفع للمندوب او اللي بيوصل له يتذوق ويشيك عليه، عجبه ياخذه، ما عجبه رح في يعجبكم اكيد. أكيد. يعني مضمون العسل مضمون، انا عارف تبعي. مستحيل يرجع. ان شاء الله، اكيد اكيد اكيد. لهيك خلونا نكفي جولتنا هلا بمعرض اكسبو ونشوف شو مخبى لنا هسه. يا جماعة شوفوا هلا رح ندخل لهون، هي ارانب كمان. كارول، بس كارول كأنه حاسس خايفة. طيب يلا خلونا ندخل هلا. تعال تعال. Guys نحن هلا دخلنا. حبيبي ليكي في وراكي هذا هلا بده يقفز عليكي. طيب ايه ليكو هي مقبرة زلحفة، يا لطيف. عم تاكل. هيدا هامستر؟ هيدا همتارو. Yes, we will take, but not now. ليك الأرنب شافك حبيبي، بفرجيني تشبهي الأرنب، شافك لأنه. So تعالي نمشي شوي، أنا بدي أشوف هون شو في لسه. Guys ليكو هذا، oh my God، هلا بدي احطه على كارول. ايه شو هيدا؟ اكيد لا. هذا لا في شي هون. ايه ما اكبره، ها تمساح. ايه بطة بطة. اوه حي لعبتي هون، هون شغلي هون. ايوي ماعز، hi hi، بس حلوين. ليكو كارول خايفة خايفة. Guys كارول عم تعيش برعب حاليا، لانه ممكن باي لحظة شيء ينط فوقنا. So بس انا والله كثير مبسوط، مبين اني مبسوط. ها عادي عادي بتصير. يا هذا حقيقي؟ حقيقي. هذا حقيقي؟ ما بعرف. يا سلام. يا إلهي، شو شعورك يا ميناس؟ حبيبي على مهلك راسها. مرحبا. والله الحقيقة في على العالم. حبيبي فينك تفهميني ليش ما عم تحطي شيء عليكي؟ ما عم بقدر، يعني ما بعرف صار لي خفت. Guys ما توقعتها هيك، ما توقعتها تخاف. ليش ما توقعتني مع حبيبي ما بيعملوا شيء. هلا كارول رح تحمل هيدا. لا ما رح احمل هذا. شو رايك حبيبي؟ لا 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 sorry، بدك تحمله انت. اوه هي على العالم. Wow قاتل الحياة Crazy والله. خدي بالهي. Wow حبيبي والله هذا ببغاء يمكن، ما بعرف. عن جد wow. Wow ليو ليو هي ليو ليو ميسي، ليو ميسي. So guys كارول اقتنعت، خلونا نشوف. بس هذا صغير صغير، هذا حطك حبيبي. لك حبيبي والله ما رح، يا عمري والله ما رح يعمل شيء، بس حطي اصبعتك بس والله. بعرف بعرف ما رح يعمل شيء، بس ما بعرف بس. Guys ما توقعتها بتخاف كل هالقد. عمري والله بس اصبعتك ما راح يعمل لك شيء. بعرف ما رح يعمل شيء، بس انا خلص توترت. حياتي توترت. ما توقعت، ما توقعت ابدا ابدا. على فكرة حلو لونه، بس انا هيك قلبي قطيعة. يلا بنقول بسم الله. يلا حبيبي. يلا. بس اصبعتك. لك ما بعد بتضربي. خلص الزلمة قرر يعطيها بعد ما يأس منها لكارول، قرر يعطيها وتحط هذا عليها. هي مبروك. بس يقرب. طيب يا جماعة كارول هلا شافت لعبتها. شو حبيبي شو هاللعبة؟ اللعبة لما تكون معصبة منها. ايوه. هيك بدي اعمل لها. ما شاء الله. انت هيك مثل الطابة. ما خرجك، فرجيني وين بدك توصليها. يلا طيب. معلش محاولة ثانية. يلا طيب يلا طيب، وين راحت؟ وين؟ ما شاء الله. لكن لتعرف. ايه خلص حاجة حاجة خلص، لك لهالدرجة ملتئمة علي. ما الذي يحدث حين تزداد السخونة؟ طيب خلونا نشوف شو بيصير لما بتزيد السخونة. هات لنشوف. دور المقبض لرفع درجة الحرارة. اخ حرارتي ارتفعت. يلا ميناس، ما الذي يحدث؟ خلونا نشوف. يلا. ايوه طلعت الحرارة. اسا اسا ارتفعت الغيوم، الشجرة مالت، برموا الشجرات. Wow. برافو برافو حبيبي. ماما حبيبي. يا جماعة جينا على لعبة التوازن. كارول عم تعيد، ايوه عم تعيد طفولتها. هلا هن حاطين نريدك خبيرا في تحقيق التوازن. هلا شوفوا خبرتها لكارول. يلا حبيبي فرجينا شو رح تعمل. هي الطابة بدك توصليها للنص، ها؟ للنص؟ ايه خلينا نشوف. يلا لا لا خلونا نشوف كارول وين رح توصلها. ماما حبيبي الهوا اللي عم يمشيها لهون. إيه خلص دوري. خلص كارول. اي لا لا مش هيك. لا تعرف. طيب خلص حاجة لهون، حاجة لهون وصلت. يلا دور ميناس هلا يا جماعة. ما تعملي فيها رونالدو. يلا. ايش شو عم بتسجل جولك حبيبي؟ لتعرفوا انه كله على بعضه ما متوازن. لا لا حبيبي، لا لا غلط غلط غلط. برافو ما شاء الله كابتن ماجد. guys نحن ليك وين داخلين؟ ما بعرف شو في جوا يعني. كأني متاهة. متاهة. خلونا ندخل نشوف. والله دخلنا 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 دخلنا. يا لطيف شو هذا؟ شو هذا؟ لا ما بعرف. وعلى فكرة بهيك سيبونك بحدو. ايه زاغو عيوني. شوفوا بجوز انتم مو ملاحظين زاغو عيوني. so شوفوا هون هذا الفيل عندكم، هون الفيل. هيدا الفيل على فكرة شوف. حقيقة بس محنط. طيب ها خلص بقى هذا فيل. لك عن جد عم بحكي فيل محنط. قبل 1000 يعني. شوفوا شوفوا ايه. 7000. لك شو 7000؟ هي 7 مليون. 7 مليون، تخيل عم شوف. طيب من كتر الصفار. ليك ليك baby. شو baby؟ Baby elephant يا حبيبي. شوفوا ال baby elephant هذا، هذا كمان يكون حقيقي هلا. ايه حقيقي طبعا. دير بالك. هذا محنط. هلا بيشفطك. بده يشفطك، بده يخليها تشفطك وتحكي. إيه، امشي امشي. so يا جماعة هون في corner للحنة، هاي الحنة اسمها ام علي، اللي بيحب يتواصل معها هاي رقم التواصل. تمام، هون بتقعدوا بتعمل لكم الحنة وعندها افضل الخدمات. مكانها ب Expo City تيرا. Okay guys انا بعرف حظي بهالقصص، ما لي حظ، خلوني اجرب. انا انحظت يا جماعة، شوفوا شو حظت. شنطة لابتوب ليك. شوفوا شو انحظت. خلونا نشوف انا شو رح اربح، انا بعرف حظي. يلا شوفي شوفي هون surprise gift. اوه Surprise. Surprise gift. What meaning surprise gift? This one. Okay. I'll show it. Yeah, you can take whichever you like. No problem, sure. Yeah, Anyone. Yeah. خليكم يا مفاجأة، ما راح افتح. شو ربحت؟ ما بعرف. From Expo City 2020. Guys نحن هلا اشترينا هيدون اللي هنن انا اللي الي انا نقيت بصراحة black grape. انا اللي معي هي strawberry and cherry. يلا دوقي يا حبيبي، خلونا نشوف. طيبة؟ منعشة والله. هو بدها. خلونا انا ادوق، خلوني ادوق. والله كثير طيبة، كثير طيبة، أنا حبيتها. وانا حبيتها كثير، رائعة. يلا وانتم كمان إذا حبيتوا ال vlog ما تنسوا تعملوا subscribe like وال like مع كارول. Hey guys هيك وصلنا لنهاية الفيديو، وإن شاء الله يكون عجبكم. شو رأيك أنت؟ كان رائع المكان، وبنصح اكيد انكم تجوا وتجربوا وتحكوا لنا عن هالتجربة الحلوة. كان كثير حلو، وبدنا نبارك لها كارول. أنا كل فيديو على فكرة ببارك لها، بدنا نبارك لها ربحت شنطة لابتوب، أما أنا حظي لو تعرفوا شو ربح، طلع له بالكيس. ربحت شال صغير. هو حلو الشال، بس يعني انا هيك كان محظوظة باللابتوب. ايوه ايوه. طيب يا جماعة إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا subscribe like و like، ونشوفكم فيديوهات جديدة إن شاء الله. بنحبكم. انطرونا. Bye. Bye bye.